بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم وأستغفرك لكل ذنب خنت فيه أمانتي أو بخست بفعله نفسي أو أخطأت به على بدني أو آثرت فيه شهواتي أو قدمت فيه لذاتي أو سعيت فيه لغيري أو استغويت إليه من تابعني أو كاثرت فيه من منعني أو قهرت عليه من غالبني أو غلبت عليه بحيلتي أو استزلني إليه ميلي فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب استعنت عليه بحيلة تدني من غضبي أو استظهرت بنيله على أهل طاعتك أو استملت به أحدا إلى معصيتك أو رأيت فيه عبادك أو لبست عليهم بفعالي فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب كتبته علي بسبب عجب كان مني بنفسي أو رياء أو سمعة أو خيلاء أو فرح أو حقد أو مرح أو أشر أو بطار أو حمية أو عصبية أو رضان أو سخط أو سخاء أو شح أو ظلم أو خيانة أو سرقة أو كذب أو نميمة أو لعب أو نوع مما يكتسب بمثله الذنوب ويكون في اجتراحه العطب فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب سبق في علمك
أني فاعله بقدرتك التي قدرت بها على كل شيء، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب رهبت به سواك، أو عاديت فيه أولياءك وواليت فيه أعداءك، أو خذلت فيه أحباءك، أو تعرضت فيه لشيء من غضبك، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه ثم عدت فيه ونقضت العهد فيما بيني وبينك جرأة مني عليك لمعرفتي بكرمك وعفوك، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب أدناني من عذابك أو ناء عن ثوابك أو حجب عني رحمتك أو كدر علي نعمتك، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب حللت به عقدا شددته أو حرمت به نفسي خيرا وعدتني به، وصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب ارتكبته بشمول عافيتك أو تمكنت منه بفضل نعمتك أو قويت عليه بسابغ رزقك أو خير أردت به وجهك فخالطني فيه وشارك فعلي ما لا يخلص لك
أو وجب علي ما أردت به سواك، فكثير ما يكون كذلك، فصل على محمد وآل محمد، واغفره لي يا خير الغافرين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب دعتني الرخصة فحللته لنفسي وهو فيما عندك محرم، فصل على محمد وآل محمد، واغفره لي يا خير الغافرين. بمحمد وآله الطيبين الطاهرين.